اليوم غنشوفو واحد لي زيكزارسيس على الدينوميناسيون ديال لي كابل. دونك قبل ما نبدا ليكزارسيس نذكرو بعدا شويه نديرو واحد الريفيزيون كما قلنا في الكود اللي كيكون في الكابل. نعتبرو عندنا هذا هو الكود. دونك او كتعني نورماليزاسيون اي تي او نورم فرونسيز، من بعد كتجي طونسيون نومينال، من بعد قلنا الكونستيتيون دو لام الا ما كان والو راه غيجيد كانت اس راه سوبل، من بعد كيجي لا ناتور ديال الميتال واش كويفر ولا الومنيوم، من بعد كتجي ليزولون لوفلوب ايزولون ديال الكونديكتور كيكون فيه حرف واحد من هادو، من بعد كتجي للبوغاج جي كاين بوغاج زيرو ما كاينش واحد كاين البوغاج بروتيكسيون لاس اورغان gain d'assemblage et de protection format de bourrage. من بعد كنجيو للجين انترن تيكون عندي حرف من هادو، من بعد لارماتور ميتاليك فويا جين اكسترن كنجي من الحرفه، من بعد كيجي الكومبوزيسيون ديال لي كابل بحال دابا هادي الرقم الاول كيعني العدد ديال لي كونديكتور، و35 كيعني لا سيكسيون ديال الكونديكتور اللي عندنا. دونك نخدمو دابا هاد ليكزامبل واللي sur un catalogue de câbles la destination ULFRGPFV. Quelle est la composition de ce câble? Donc كما قلنا ايش كتعني normalisation ETE en français L فولد يعني tension nominale. من بعد ما كاين والو ام ريجيد اون كويفر، ما كاين لا اس انت ريجيد ما كاين والو، كويفر حيت ما كاين والو ما كايناش من بعد ار لونفلوب ايزولون بوليتيلين ريتيكولي، هاهي ار ليزولون بوليتيلين ريتيكولي كما كنشوفو هنايا عفوا بوليتيلين ريتيكولي. من بعد كاين لي الكان دو بوغاج جي كاين كان انترن بلون، كاين بي بلون، كاين ارماتور ميتاليك فويا هاهي كاين، من بعد كاين كان اكسترن بوليكلوغور دو فينيل بي في سي في كان اكسترن بوليكلوغور دو فينيل. مزيان ندوزو دابا لواحد اخر. دونك en dénudant un câble on observe qu'il y a qu'il possédait 4 conducteurs en cuivre rigide, donc rigide de diamètre 2,25 mm. Chaque conducteur est isolé avec du PVC. Il comporte une gaine de bourrage et une gaine extérieure en PVC. Donner sa dénomination normalisée sachant que peut lire sur l'extérieur 5000 volts. Donc نعاودو نقراو مزيان. عندنا واحد الكابل فيه 4 ديال لي كونديكتور، دونك كويفر ريجيد ديامتر غنحتاجوه في لا سيكسيون. chaque conducteur isolé chaque conducteur عندك isolé avec PVC مزيان. et comporte un gain، عندك واحد الجين دو بوراج يعني غتكون هنايا جين بوراج يعني كاينه جي ان جين اكستيريور بالPVC، وعندك الطونسيون نومينال اللي لقيناه قليل ندوز هو 500. دونك دابا هادي غنترجموها. اول حاجه غنقلبو على لا سيكسيون اللي عندنا. دونك كما كنعرفو بان الديامتر كيساوي 2 فوا الغايه، دونك ار كتساوي الديامتر على 2. حنا كنعرفو السيكسيون كيساوي بي ار كاري، دونك بي غدير هادي تعوض ار كاري بلا علاقه هنايا غتخرج تقريبا 4 ملم كاري. دونك الديامتر ديال 2.25 ملم كوريسبوندون ا اون سيكسيون دو 4 ملم كاري. دابا غنبداو في الكتابه دابا دينوميناتور. دونك عندك نورماليزي اي تي او 500 فولت هي درناها، من بعد كاينه عفوا من بعد كاين في هاد في اش كتعني عندك isolé avec du PVC هيا بوليكلور دو فينيل PVC في ليزولون، وعندك كاين يعني غتكون واحد جي هيا كاين جي يعني كاين كاين دو بوغاج، من بعد كاين ان كاين اكستيريور اون PVC كاين اكستير ما كاينش فويا ما كاينش، دونك كاين اكستير اون PVC في اخرى 4 فوا 4 عندك 4 ديال لي كونديكتور كما قلنا والديامتر ديالهم هي 4 ملم كاري. دوزو دابا لواحد اخر. دونك اون لي سيغ لي تيكي دان كابل هاد الكود هذا
que signifie cette indication. نبداو I et TE ألف tension nominale A ألمنيوم مكاين والو هنايا بعدا راه ريجيد من الألمنيوم R ليزولون راه من بوليتيلين ريتيكولي زيرو aucun bourrage جوج V gain de protection EPC V polychlorure de vinyle donc هي هادي هادشي اللي قلنا هو هذا U نورماليزي تي او نون فرونسيز ألف طونسيون نومينال ام ريجيد حيت مكاين والو ولكن كاينه يعني راه كاين الالمنيوم راه من الالمنيوم ليزولون بوليتيلين ريتيكولي بي في aucun bourrage جوج في gain interne EPC polychlorure de vinyle PVC ندوزو لواحد ليكزومبل اخر دونك un câble de télécommande porte comme appellation à le code. Comment il est constitué? Donc I, ITE, L, tension nominale, R0, juge V0, R polyéthylène réticulé 0. ما كاينش البوراج جوج في كان EPC polychlorure de vinyle. Donc كما قلنا ITE L volt en rigide en cuivre حيت ما كاين لا A لا S isolant polyéthylène réticulé PR 0 كتعني ما كاينش البوراج 2 في كتعني كاع انترن EPC polychlorure de vinyle. ندوزو ليكزومبل اخر عاوتاني قرينا عاوتاني هاد الكود هذا عاوتاني نخدمو ب ITE ديالو دونك نورماليزي 500 فولت طونسيون نومينال اللي غادي يدوز اس يعني ام سوبل اون كويفر سي ليزولو من الكاواتشو فولكانيزي الواحد غان فورما دو بوراج و ان كاع اكسترن بور لو كلور. نكون عاونتكم واخا غير بشي حاجه قليله ما تنساوش لايك فقط كتشجيع وتهلاو في روسكم.